بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك يا الله، تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم، تعاليت يا كريم، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ملك، تعاليت يا مالك، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس، تعاليت يا سلام، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن، تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عزيز، تعاليت يا جبار، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا متكبر، تعاليت يا متجبر، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معبود، تعاليت يا موجود، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفار، تعاليت يا قهار، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. والحمد لله رب العالمين. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك يا الله، تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم، تعاليت يا كريم، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ملك، تعاليت يا مالك، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس، تعاليت يا سلام، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن، تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عزيز، تعاليت يا جبار، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا متكبر، تعاليت يا متجبر، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا معبود، تعاليت يا موجود، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا غفار، تعاليت يا قهار، أجرنا من النار يا مجير.
سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجير سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم